السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال ترحب بالجميع. toujours خواتاتنا تقرب l'adresse تاعنا، رانا في مستغانم في سلامة حدا la pharmacie بريكي حدا la poste جديدة. صحة رمضانكم، صحة فطوركم خواتاتنا، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. deuxième magasin تاعنا تاع العباءة toujours متواجد تاني حدا la pharmacie بريكي حدا la poste جديدة. troisième magasin تاعنا en plein centre-ville في les arcades حدا سنوسي مول المعرض. يهضر خواتاتنا جديد ويهضر القلش simple و classe. يهضر تاع الجوهرة بالسيروم في جديد في القلاش، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. خواتاتنا طلعوا لنا ال live max de partage باش خواتاتنا نقول كاع جديد اللي دخل تاع اليوم. يومين des motifs جدد، يومين نكرمو خواتاتنا ب les motifs جدد. يا تاع المغرب خدمة كي داير في ال côté في الصدر، اللهم بارك وزد في ذلك. يا درا الخدمة خواتاتنا. طلعونا live. طلعونا live خواتاتنا max de partage. هي هاكي صحة فطوركم شيرات، طلعونا ال live. هاي كاينه سلعه جديدة دخلت اليوم، بدعيات جبلية. راكم تسمعوا فينا دروك؟ يا درا موديل كي شباب دخل. سعر موجودين باش نوريهم جديد؟ راهم يطلعوا. max de partage. خواتاتنا ال motif اللي البارح كاع حوستو عليه راه توفر، بصح شوية شوية les couleurs ناقصين. غدوه ان شاء الله ثاني كاين فيه arrivage. روحي كتبيع ليا واحدة تجي تطلع عليك. صحة فطورك يا رميمي. les couleurs روعة، même فيها خدمة في ال manche. هاد القلاش هادي numéro 1 عندنا في المحل، اللهم بارك. ال prix تاعها دايرة 200. هادي يوميا الحمد لله نحطو منها خواتاتنا يجو ويدو ويفرحوا بها. هاكا اللي تعجبها حاجة اختي دير capture d'écran. خواتاتنا capture d'écran ارسلي لي في الواتساب ولا في الفايبر وندير توصيل اختي 58 ولاية، وعندنا توصيل ثاني داخل الولاية كاين. مرحبا. déjà هذا ال vert foncé البارح ما كانش كان جات لي حابة ما وراش حابة، اليوم تعاود توفر. ال prix تاعها دايرة 200. هذا خدمناه العام اللي فات دار رايح وسنا وانا هذاك. هذه فيها deux motifs. هي هذا الموف تاعها غير كيف شوية هكا في ال grenat تاعها. هكا في ال gris. Odeur pistache. Le verre d'eau. Les couleurs فيها حلو. يا الله. Les couleurs تاعها كاع top. ال prix تاعها، ال prix تاعها دايرة 180 mille، 180 mille، 180 ألف. فيها هذا ال motif و motif زوج. هذه اللي جاو البارح صابوا les couleurs نقصوا، راهي توفرت لك. عاودنا حطينا الفيديو ونزيدو ثاني تدخل غدوه ان شاء الله. خواتاتنا ال prix تاعها دايرة 180 بمناسبة شهر الكريم رمضان، غادي نديروها وحدة ب 180، زوج 350. والقلاش اللي بغات قلاش عند بوتيك نهال، اللي بغات الشام عند بوتيك نهال العنوان. هيا كيما تاع نقطع ال théâtre نتاعو. وحدة ب 180، زوج 350. غير اللي ما بغاش تتقلش. Les couleurs فيها حلوة. زيزو صافية، مرحبا بك حبيبة. 180، زوج 350. هاجرة كاين بتعيط les tailles كبار اختي، مرحبا بك. هادي بها la ceinture تاعها zéro. سنة داير ضجة tendance. Tendance. عالمية. كيما قالت حقيقة tendance. يا درا قلاش يا درا السم، بسم الله ما شاء الله. يا درا ال blanc قومي مثلا متوافرة وال prix ما كان لا 280 لا 300 لا والو، روحي تخلشي. راهم 200 لحقوها لنا 300 شيرات. لا هذوك 100 اللي راكي تحوسي فيهم انت مازالهم يغدوا الماعن. ملاهين. ولا هم يدخلوا. لا مساجين نكملوا معينا. صحيح. كملوهم تبان لينا. بالك نوصلوا الطلعة. الله يقبل ان شاء الله. جلالي برام كاينين خواتاتي، رواحوا مرحبا بكم. راهم يحوسوا على الجلالي باللي ميلكا هادي ماشي 300 وماشي 280 بأسعار تنافسية. اللي بغات تعيد وبغات تقلش مرحبا. بوتيك نهال صلي غير في بوتيك نهال ما تحبسي. ال prix تاعها دايرة 220 mille، 220 ألف. رواحي تقلشي إن شاء الله. لينا عباءات كاين حبيبه، مرحبا بك. العباءة راهي على راسها وراه كاين des motifs vraiment روعه. يا درا القلاش هنا يتبان لباسه صحاب les grandes tailles. Grandes tailles كاين مرحبا. شابه ما شاء الله. شتي مزيانه. Marocain. بتعيط معينا. مزيان ها الله يبارك. صبريه قالت لك نسرين صحة فطورك. صحة فطورك صبريه. غدوه نهارك صبريه ما توالفيش. نحكي مع ولا عليها غدوه. اليوم اخر اجل. هذا سمو قال لا. واه غادو يدهموك. اليوم سلكتي. يا لا في باخ pistache في القلاش. خواتاتنا اللي يدخلوا معنا في ال live دروك toujours توصيل 58 ولاية، وعندنا توصيل داخل الولاية. مرحبا بالجميع. capture d'écran ترسليلي في الواتساب ولا في الفايبر وندير لك توصيل حتى الباب الدار ان شاء الله. couleur شابه. Numéro téléphone 05 58 37 12 13 وال numéro زوج 07 71 24 24 16. اللهم بارك وزد في ذلك. في ذلك. فوفا ميدو قالت لك الله يبارك كل شيء شباب وخاصة حسن المعاملة، يعطيكم الصحة. الحمد لله يا رب، هذا كل شيء من فضل الله. ام وليد انا حالين اختي، مرحبا بك. يا درا كلشي en même temps فيها الخدمة هنايا في ال côté، خدمة بالفتلة vraiment. هذا فيها tissu تاعها crêpe marocain في الحاجة شابة. tissu تقيل شباب. ام بناتي قالت لك مزينها سلعة. مزينها مزينها. يا درا في الغوش. مرحبا بك اختي، مرحبا. صبروا معنا مازال كاين les motifs، رانا حالين حتى 12 ونص الوحدة. يا درا قلت لكم صبريه واخت. في الوقت تاعها ما شاء الله. هذا يتبان les grandes tailles ما شاء الله. فيهم les tailles اختي، واه فيهم من ال M حتى ال double XL normal. كيما هذه جاية XL بصح وافيه. double XL تاعها تلبس حتى الطول، هي وافيه. هذه ال motif تاعها الاول وال motif تاعها زوج بالقلاش. ال prix تاعها دايرة 390 390 ليل. La Charmante مرحبا بك حبيبه. La classe. ارواحي بتاعي style robe بها les manches في الباج تاعها. يلا ال rose في ال vert اللي باغي تقلش مرحبا بك. مرحبا. Agent sécurité. يا درا noir شابه بزاف بال doré. Classe. الله يبارك. توصيل كاين 58 ولاية، ما بداخل الولاية كاين توصيل. ديري capture d'écran ترسلي لي في الفايبر ولا في الواتساب. هذه باش تحليها. واه كاين. ال prix تاعها دايرة 420 خواتاتنا كاع انا نردوا عليهم. ام يحيى صحة فطارك. Un caftan simple، les manches larges، في ال nouveau، في الحاجة شابه، tissu تاعها crêpe de soie. La ceinture تاعها، la ceinture تاعها من هنا جاي cloche. داك شابه هذه ما شاء الله، شابه هاد la couleur. المحل جاي فيه مستغانم في سلامان حدا la pharmacie بريكي. هاد الخطرة غير قلاش سموه لعيدكم عنا. قلاش تاع رمضان كامل ان شاء الله، الحمد لله وشكرا. شهر كامل تاع رمضان هو ما يقلش. اللي بغات تجي دروك مرحبا بها، رانا حالين. يلا بالكرا les couleurs فيه vraiment top. Même la ceinture تاعها شباب بزاف. شباب. لا même la ceinture تاعها بال bleu nuit. اللي تعجبها حاجة اختي دير capture d'écran. هذيك la ceinture تاعها فيها الخدمة. شابه la ceinture. فيها الخدمة. Même تجي طويلة. الله يسلمك ام يحيى، صحة فطورك اختي. و pistache شابه. ولا تجرح. تجرح. هادي لبسيها وهودي ما دروج. تباني. ال prix تاعها داير 490. 400 ما شاء الله شابه. La ceinture تاعه هذا الموديل كيما اللي كان لابسه mannequin blanc، voilà جاي cloche vraiment simple، خدمة بالكم جاي 3 كار. علاش يوميا ان شاء الله بإذن الله. كايبه يلا ال bleu ciel كي داير vraiment classe. ال bleu roi فيه les couleurs vraiment حلو. توصيل 58 ولاية، وأنا توصيل داخل الولاية خواتاتي. Les captures ارسلي لي في الواتساب ولا فايبر. نرسل اختي مع كازيتور ولا مع ياليت. Blanc de bleu. شوف اي حاجة blanc de bleu تجي شابه. Numéro de téléphone 05 58 37 12 13 وال numéro زوج 07 71 24 24 16. ارسلي لي اختي ونرسل الصوالح مع كازيتو ولا مع ياليت. مرحبا. يا الله. وتتنا القلاش tissu تاع الكريب. كل حاجة شابه، خدمه، كلشي خدمه، الحاجة مخيطه، vraiment qualité، حاجة شابه. prix تاعها شحال نديرو؟ كنقلش 480، بغيت نقول 520، 480. مرحبا، معليش نقلش خواتاتي باش كاع يعيطوا ان شاء الله بربي وكاع يفرحوا. يوميا جديد ويوميا نقلاش ان شاء الله. لو restez branchés، مازال كاين les lives شابين، وغدوه ان شاء الله بربي ثاني عندنا، مازال عندنا المغرب، ال live تاع المغرب ان شاء الله. وغدوه ان شاء الله ثاني كاين live تاع العباءه، top du top، les collections جديد والقلاش ان شاء الله. تحية لكم، bonsoir، السلام عليكم.